السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم على قناتي وقناتكم كويزين لولود. نتمنى ان الفيديوهات اللي نزلنا يكونوا عجبوكم ونالوا الاستحسان ديالكم، واللي دخل اول مره لاشين يدير ابوني ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد، وما تنسوش التعاليق لان تعاليقكم تهمونا بزاف بزاف. وشكرا على المتابعين ديالي والاصدقاء ديالي، تنشكرهم بزاف بزاف والله يخطيكم عليا. الوغ اليوم غادي نديرو واحد البايلا وفخوي دماغ كتجي زوينه ومعلكه وزوينه ولذيذه. المكونات اللي كاينين في اي بيت. نبداو على بركه الله. عندي واحد التشكيله ديال لي فخوي دماغ. هادو كل واحد يدير اللي عنده، اللي متوفر، اللي ما عندوش، اللي ما موجوداش بلاش. عندي واحد شويه حفينه ديال الجلبانه، واحد شويه ديال الكاروط مقطع رقيق مربعات صغار، وفلفله صفراء وفلفله حمراء، وشويه الكروفيت، شويه الكالامار، جوج مطيشات محكوكين، بصله مشلوضه رقيقه، شويه ديال كولي دو طوماط جونغ سوليس، ثومه، ورق سيدنا موسى، ومربع البنه، الروز، زيت زيتون، الابزار، شويه السوداني فاكولتاتيف، شويه ديال التحميره، شويه الخرقوم، وسكينجبير مليحه بيان سور. وهذا لو بويون ديال كروفيت اللي نقيت طيبته وسلقته هنايا، غسلته وسلقته تما، وخديت الماء ديالو باش غنمرق. كناخذوا المقله ديال البايلا كنحطوها فوق البوطه، كنديروا عليها كنشعلوا عليها باش تسخن، بوي كنديروا الزيت الزيتون، كنخليه يسخن يدفى شويه، وكرمل البصله كنشحروها بعد ثواني، واحد دقيقه ولا ما كاملاش على حساب العافيه ولا حساب. بوي كنزيد الثومه من بعد ما حكيتها، ورق سيدنا موسى اللي هو لوغي او ورق الغار، الملحه القياس الكافي الملحه، لان ما تنساوش اننا غنديروا داك لو كوب ديال البنه اللي ما بغاش يديروا فاكولتاتيف هذاك لو كوب. الوغ بوي غادي نزيد خيزو نقطع بوتي دي، غادي نحركهم بشويه، نخليه حتى شويه يتشحر مع البصله دقيقه ولا ما كاملاش بحال هكا. دابا اي انغريديون غنزيدو كنخليه غير شويه يتشحر، وكنزيد انغريديون موراه، دونك غير شويه دقيقه ولا ما كاملاش كما قلت لكم. بوي غنزيد الفلفله حمراء والفلفله صفراء، اللي بغى يدير الخضره يديرها، انا ما درتهاش ما فوالا. بوي جلبانه نشحر تما كل حاجه، كنخليها واحد الدقيقه تقريبا، عاد كنزيد عليها حاجه اخرى. اللون رائع والريحه طالعه رائعه ديال الخضره، تتشحر مع زويته وتويمه تجي رائعه. هنا ديك جوج مطيشات اللي حكينا، هنا داك البنه ضامه البنه زدتها هنا باش تشرب هذيك الخضره كلها، تشربها دونك البنه ديال الحوت بيان سور. درت انا هاد البايلا كندير فيها دجاج دي فوا، تفخيضات ديال الدجاج. ملي كندير فخيضات الدجاج كندير شويه ديال الزعفران الحر، اليوم ما درتوش، فضلت نديرها غير بالفخوي دماغ. الوغ الرز كنت مفزقاه من بعد ما فزقته واحد 20 مينوت بحال هكذاك ولا نص ساعه، وعاد شللته ودرته في من هنا هما غادي نديهم نجيبهم غير شويه صافي. غنديروا دابا العطريه اللي هي خرقوم معلقه صغيره، الراس ديال معلقه ديال السوداني، واحد معلقه ونص ديال سكينجبير، وواحد جوج مع هذه ديال التحميره ديال الدار انا غندير فيها 2 معالق ونص حيت كتكون بنينه وما كتعطيش اللون، دونك درت 2 معالق ونص، وكاين بنينه وزوينه مصايبه على اليد.
بي غنخلطو كلشي. غنجيبو لو بويون حدانا ديال الكروفيت، قشور الكروفيت، بي غنبقاو نزيدو بلالوش بيان سور غنديرو القياس، نحاولوا نديرو القياس من الاول، ولا خاص غنزيدو. البزار نسيت ما درتوش قبيله، بي غادي نزيدو دابا نبداو نزيدو الكروفيت من القشر شويه، واحد شي حبات ديال الكروفيت، لان غنديرو كروفيت عاوتاني بالقشور ديالو من الفوق. من هي ساهله وتتجي لذيذه وتتوجد داغي، ما تتعطلش، هي داغي كتوجد. والريحه ما نقول لكمش اللي طالعه اللي تتعطي داك الريحه غزاله ولذيذه جات. نتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا. بي غادي نجيبو داك الكولي دو طوماط جونغ سوليس ولا لا اولا سميتو اولا، ماشي ولا لا، كيتباع في اسيمه وفي مرجان وفي اسواق السلام. غادي نستفو داك لو طرونش ديال الحوت اللي جبنا لي سباطون، غنحطوه. اللي ما متوفرش، المهم تقدروا تكتفيو غير بالكالامار كروفيت اولا بالحوت، طريفات الحوت، الهبرات الحوت والكروفيت. هذه انا درتها غير بوغ ديكو، انا اونتر نو ما سوي با ترو هاد لي فلوت هادو تيجيو زوينين، تيطلقوا البنه. انا فات مشيت للمارشي باش نجيب الحوت، كنت غادي ندير حوته معمره بلي زيبينار و كروفيت اي تو، مي ملي لقيت هاد لي فروي د مير جدادين، الوغ جي شونجي دافي، قلت بوركوا با ما نديرش بايلا، صافي لونطون ما درناهاش، منها نحطها في لاشين، ومنها الوليدات ياكلوها تتعجبهم. فوالا كنستف داك الكروفيت اللي باقي بالقشره ديالو. الحوته ان شاء الله الا كتاب نديروها غدا، الا كتاب شوفوا تيسير الله. جبت الحوته كوميم. فوالا كنذوقوا دابا باش اجوستو كاع المذاقات، تيكون كلشي هو هذاك سي بون، الملوحه هذا كلشي مزيان. غنزيدوا القياس باش نغطيوها بداك لو بويون ديال الماء ديال اللي طيبنا، المرق ديال السمك، فوالا ديال الكروفيت. كنتاكدوا ان وصل الوص للقاع ديال، مابقاش الفوق باش ما يتحرقش لينا البايله ديالنا، بحال هكا بهذه الطريقه هذه. ومن بعد كنغطيوه ونخليوها طيب، كطيب داغي، لان اصلا الخضره ملي كنت كنصوتيها وداكشي راه تقريبا طابت. دونك تيبقى غير داك الرويزات وداك لي كروفيت اللي زدت هما اللي تيبقاو. هذا داك الكالامار عنده شي سميه اخرى مشات لي، عييت ما نتفكر من قبيله. الوغ تا هو غنديروه في الجناب.
كتجي ديك الكولي دو طوماط يعطيها واحد التعليكه زوينه، وكتجي زوينه لذيذه بزاف. كنغطيها بالبابي كويسون بي بابي الومنيوم، كنخليها الوقت الكافي اللي كطيب فيه ان كار دور 10 مينوت، وكنطلع عليها بيان سور، كنشوف الا خصها مازال الماء كنزيدها لو بويون اللي تيبقى. المهم واحد ان كار دور بحال هكا الواحد يطلع عليها بحال هكذا. ها هي وجدات عندي انا، كان خصها تنشف شويه من الماء. كنقلب تلقى بلا لتحت على خير وبخير، محروقه ما مشاده ما حتى شي حاجه، دونك مزيان. الوغ نتسناوها داك الماء شويه توكح منه اللي في الجناب. وها هي دي واجده، وشكرا على المتابعه، ونتمنى انكم تجربوها. كتجي زوينه وطبق زوين متكامل، فيه خضيره، فيه الحوت، فيه كل شيء. وشكرا بزاف. السلام عليكم.